السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل نشأ العالم الذي نعيش فيه جميعا من تلقاء نفسي؟ لا يمكن أن يوجد شيء صغير بدون صانع، فكيف يمكن أن ينشأ مثل هذا العالم الكبير من تلقاء نفسه؟ إذن من هو خالقه؟ الله خالق هذا العالم جميعا. ما هي حقيقته؟ ليس كمثله شيء، والله الأحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله هو الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. لماذا خلق الله هذا العالم؟ خلق الله هذا العالم لمعرفة الناس. لما خلق الناس؟ إنه خلق الناس ليطيعوه. أين هو غاية النهاية للناس؟ غاية النهاية للناس، فأما الذين شقوا في النار، وأما الذين سعدوا في الجنة خالدين فيها. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. وإياكم.